لو سألت أي مدرب أو مسؤول تدريب عن التعلم غالبا هتسمع نصايح متعارف عليها، بس المشكلة إن بعض أشهر الأفكار عن التعلم مش صحيحة أصلا، ومع ذلك ما زلنا نصمم برامج تدريبية كاملة بناء عليها. في الحلقة دي هنتكلم عن 3 خرافات تعليمية شائعة بتأثر على تصميم التدريب، وهنعرف إزاي نتجنبها. أولاً، ليه خرافات التعلم خطيرة؟ لأنها مش بتأثر على معلوماتنا بس، ده بالعكس بتأثر على قرارات التصميم اللي بدورها بتأثر على غيرنا. لما تبني برنامج تدريبي على افتراض غلط، أنت مش بس بتضيع وقت، أنت ممكن تمنع تعلم حقيقي إنه يحصل. تعالوا نتكلم عن أول خرافة: كل شخص له أسلوب تعلم مختلف. يمكن سمعت قبل كده إن ده متعلم بصري، ده سمعي، ده حركي، والفكرة إننا لازم ندرس كل واحد بأسلوبه الخاص. المشكلة هنا إن الأبحاث الحديثة في علم النفس المعرفي ما لقتش دليل قوي إن مطابقة أسلوب التدريب مع أسلوب التعلم بتحسن النتائج، لكن اللي بيحسن التعلم فعلا هو تنوع طرق العرض، استخدام أكتر من حاسة، وربط المعلومات بأنشطة وتطبيق. الموضوع هنا مش إن لكل شخص أسلوب، لكن المخ بيتعلم أفضل لما المعلومات تتقدم بأشكال متعددة. وهنا يجي فهم دور تنوع طرق التعلم، مش علشان نماتش كل اسلوب باسلوبه، ولكن علشان ننوع طرق التعليم. الخرافه التانيه: كل ما زودنا محتوى كل ما يزيد التعلم. كتير بنفكر ان كتره المعلومات بتساوي قيمه اكبر، ولكن في الحقيقه ان المخ بيبقى ليه حدود. لما نزود المعلومات اكتر من اللازم، التركيز بيقل، التذكر بيضعف، والمتعلم يبتدي يتوه. لان التعلم ساعتها مش سباق معلومات، هو في الحقيقة تنظيم وتجميع وتطبيق. في الحالة دي القليل المنظم أقوى من الكتير العشوائي. لو النوع دوت من تفكيك مفاهيم التعلم بيساعدك في إنك تطور طريقة تصميمك للتدريب، ما تنساش تعمل سبسكرايب للشانل علشان يوصلك كل جديد أول ما ينزل. الخرافة الثالثة: المتعة تعني إن التعلم نجح. أحيانا بنخرج من التدريب ونقول الجلسة كانت ممتعة جدا، يبقى أكيد التعلم حصل. ولكن في الحالة دي المتعة ما بتبقاش دليل كافي. المتعة ممكن تفتح باب للتعلم، لكنها ما بتضمنش الفهم والتطبيق والتغيير السلوكي. في تدريبات كتير بتكون ممتعة فعلا، ولكن بعد أسبوع مفيش أثر. المعيار الحقيقي هنا مش هل الناس استمتعت، ولكن هل قدروا يطبقوا. طيب السؤال هنا: ليه الخرافات دي بتفضل عايشة؟ لأنها بتبقى بسيطة وسهلة الفهم، وبتدي الناس إحساس إن إحنا بنعمل الصح. لكن العلم غالبا بيبقى أعقد من العبارات السهلة، ودورنا كمصممين إن إحنا نتعلم نسأل هل الفكرة دي مدعومة بأدلة ولا بس شيء متداول بين الناس. تصميم التعلم مش بس مبني على العادات ولا على العبارات الشائعة أو العبارات اللامعة، هو مبني على فهم إزاي المخ بيتعلم فعلا. وكل ما اقتربنا من العلم كل ما هنقرب من النتائج الحقيقية. وأخيرا، لو بتدور دايما على محتوى يساعدك تبني تدريب مبني على علم مش خرافات، ما تنساش تعمل سبسكرايب للشانل علشان يوصلك كل جديد أول ما ينزل. شكرا لكم، وأشوفكم الحلقة الجاية.